صباح الخير. كنا حكينا في الأسبوع الماضي عن طريقة فتح الملفات القديمة والتعديل عليها، أو طريقة فتح ملفات جديدة مواصفاتها RGB CMYK Grayscale. راح نحكي شوي اليوم باستفاضة على اللايرز، وراح نحكي عن الفيل. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نفتح الفولدر اللي فيه الملفات. نلاقي هذا الفولدر فيه الملفات. هاي الملفات موجودة برابط أسفل التوتوريال. إذا حبيتوا شاركونا أعمالكم تاني بعد ما تعملوا كتمرين. راح ناخد الملفات اللي هي 1 2 و3 ونسحبهم على الفوتوشوب بالطريقة هاي. كل ما علينا نعمله إنه نسحبهم، نعمل موف ونطلق الماوس بالطريقة هاي. راح يفتح الملفات الثلاثة. راح نكون بداية راح نشتغل على هذا الملف. في عنا هاي الفراشة وعنا هاي الزهرة. راح نجيب هاي الزهرة ونسحبها ونحطها بهداك الملف. وكل ما علينا نعمله اللي هو نستخدم أداة الموف تول ونمسك الزهرة من المنتصف ونسحبها إلى الأعلى باتجاه الملف المطلوب، ونترك الفارة هون وخلص. وهيك نكون جبنا الزهرة من الفايل تبع الزهرة إلى المكان الثاني. راح نسكر الفايل تبع الزهرة. راح نصغر الزهرة شوي، نضغط على المقبض أسفل يمين الزهرة إلى الأعلى باتجاه الداخل. هيك بنكون وصلنا للمطلوب. راح نجيب الفراشة بنفس الطريقة. راح نستخدم أداة الموف تول، نسحب الفراشة من المنتصف باتجاه الملف المطلوب سحب الملف عليه. كمان راح نلاحظ ظهور إشارة الزائد. نطلق الفارة، نكون حصلنا على المطلوب. نسحب الفراشة شوي إلى اليمين. هذا هو القائمة تبع اللايرز. راح نضغط على المكان هذا، نكون أطلقنا اللاير تماما. راح نلاحظ إنه في عنا 3 لايرات. عنا اللاير تبع الفراشة، وعنا اللاير تبع الزهرة، وعنا الباك جراوند الأصلية. كل واحدة فيهم فوق الثانية. أعلى واحدة فيهم هي الفراشة، تليها الزهرة، آخر شي الباك جراوند. إذا حبينا نحط الفراشة مثلا على سبيل المثال فوق الزهرة، يجب أنه نسحبها كذا بهي الطريقة ونحطها هون مثلا. إذا حبينا نحطها تحت الزهرة، لازم نسحب اللاير تبع الزهرة ونحطها إلى الأسفل بهالشكل. طبعا هذا غير منطقي. راح نحط الفراشة فوق الزهرة، لأنه عادة الزهرة بتيجي فوق الفراشة مشان تاخد رحيق العسل. وراح نسحب الفراشة ونحطها هنا. الآن راح نعمل استدارة شوي بهذا الشكل. إذا بتلاحظوا لما بنضغط على المقبض، إذا اجينا وقربنا الماوس على الفراشة، بتحول المقبض إلى شكل شبه منحني. يكفي إنه نضغط ونسحب إلى الأعلى بهالشكل، بيستدير الشكل إلى اليسار أو إلى اليمين اتجاه عقارب الساعة، أو عكس اتجاه عقارب الساعة. راح نعمل هيك الشكل، وراح نروح نمشي الفراشة إلى اليسار شوي ونصغرها بهذا الشكل. الآن راح نعمل سelection أو تحديد للورقة اليابسة ونعطيها شوية إضاءة. راح نكبر شوي، نعمل زوم. راح نضغط على أداة الزوم اللي هي هاي ونكبر الصورة شوي. وراح نستخدم أداة اسمها Quick Selection Tool اللي هي اختصارها W. راح يعمل selection للورقة كما ترون أمامكم. الآن راح نشوف الخيارات المتاحة أمامنا في سبيل الورقة باللون المناسب. راح نعمل لاير جديد. يكفي أن نضغط على هاي الأيقونة، نعمل edit fill. طيب، راح يطلع قدامنا عدة خيارات. foreground color اللي هي اللون الأمامي بلوح الألوان. نجرب. راح نعمل edit undo fill. وعندنا الخيار الثاني اللي هو fill background color اللي هو اللون الخلفي بلون الألوان. راح نضغط اوكي، يطلع لنا الأصفر. وراح نعمل edit undo، وراح نعمل edit fill مرة تانية، ونعمل background color. هون الألوان راح يطلع لنا لوح الألوان، وهو لوح الألوان اللي راح نختار منه اللون المناسب. راح نختار اللون الأخضر في الحالة،
نضغط اوكي. بعد اختيار اللون نضغط اوكي مرة ثانية بالفل، راح يعطينا هذا اللون. طيب نعمل كنترول زد مرة ثانية حتى نرجع ونعمل نشوف الخيار الثاني المتاح تبع فل. عندنا كونتنت اوير راح نشرحه فيما بعد، وعندك الباترن، وعندك الهيستوري. الباترن عندنا نحن هذا مجموعة من الباترنات، راح اختار مثلا على سبيل المثال الزهرة، نضغط اوكي، راح يعبي لنا السلكشن بالزهرة اللي ساويناها. طيب راح نشوف بعد شوي كيف ممكن الواحد يعمل باترن وكيف ممكن يستفيد من الباترن في تعبئة السلكشن تول. راح نفوت على edit، نشوف الخيار الثاني المتاح بعد الباترن. راح نشوف history. history هو مثل ما راح نشوف هو عبارة عن copy للسلكشن من أسفل اللاير وبيست في المكان، بمعنى نحن عاملين سلكشن لهذا المكان لهاي الورقة. إذا أخفينا الورقة اللي عملناها فيل الآن، عملنا edit copy ورد عملنا edit paste، راح يظهر لنا الشي اللي معمول بالفيل كأنه عملنا فيل تقريبا نفس الشي. راح نشيل الآن، راح نرجع نعمل كنترول زد، كنترول زد، كنترول زد، نعمل تراجع عن الخطوات اللي عملناها حتى نرجع للشي الأساسي اللي هو السلكشن بدون أي فيل، حتى نشوف الخيار الثاني المتاح. راح نفوت على edit fill. بعد الهيستوري في شيء اسمه black. black راح يعبي لنا التحديد باللون الأسود. نعمل كنترول زد، نعمل فيل مرة تانية جراي 50% يعني اللي هو رمادي، راح يكون التعبئة تبع اللون. وعندك فيل أخيرا اللي هو وايت اللون الأبيض. نعمل أوكي. طيب في عنا هون لما نعمل فيل في خيار هون اسمه opacity. الاوباسيتي هو تركيز التعبئة، تركيز اللون اللي رح نعبي فيه. إذا افترضنا جدلا أنه عبينا نحن بالفور جراوند أو الباك جراوند الأصفر وخلينا هذا 100%، رح يعبي لنا إياه بهذه الطريقة. إذا عبينا مثلا مرة تانية بدل 100% 50%، صغرنا الأوباسيتي، رح يصير معنا بهذا الشكل. كل ما صغر العدد كل ما قل تركيز اللون بالفل. رح نعمله في 100%. وعندك هون البلندنج مود اللي هو هاي مجموعة تأثيرات لونية راح نشرحها بعد شوي، هي موجودة نفسها بقائمة اللايرز هون. راح نضغط راح نختار الآن بهالحالة باك جراوند كلر ونقول اوكي. طيب نحن اخترنا اللون الأصفر، وبعدين راح نفوت على نورمال ونشوف التأثيرات اللونية اللي حكينا عليها من شوي. إذا اخترنا نورمال راح ياخد نفس اللون بدون أي تأثير. ديسولف مثل ما شايفين، داركن راح يتحول بشكل مالتي بلاي هيك. كولر بيرن، بعدين داركر كولر، لايتن، سكرين، كولر دوج. راح نختار نحن بهالحالة الاوفر لاي، عم يعطينا لون ذهبي جميل. وراح نضغط كنترول 0 حتى نعمل زوم للصورة مثل ما شايفين امامكم، بحيث انه تعبي الصورة مكان. طيب الان راح نشرح كيف ممكن الواحد يعمل باترن بحيث انه يستفيد منه بالفل. كيف الواحد ممكن يعمل باترن يا ترى؟ راح نستخدم الباتر فلاي الفراشة ونساويها باترن فلاي. راح نصغرها شوي قليلا، نضغط اوكي. كيف نصغرها؟ نرجع نقول نضغط بالمقبض اسفل يمين فراشة وبنسحبها الى الداخل بهالشكل، بصغر حجم الفراشة. نضغط اوكي. طيب الآن راح نعمل الفراشة pattern. ندخل على edit ونفوت في شيء اسمه define pattern، راح نضغط عليه، نسمي الباترن نسميه small butterfly، نضغط اوكي. راح نروح الآن على الفايل اللي فاتحينه وراح ندخل على قائمة اللاير وراح نعمل fill ل path. ممكن نعمل فيل الباترن بطريقة راح أورجيكم إياها الآن. ممكن نعمل هاي لاير جديدة، راح نفتح لاير جديدة ونفوت على نعمل edit fill pattern وراح نختار مثلا فراشة ونضغط اوكي. بهالشكل راح تعطينا الشكل كأنه الأزهار أو الفراشات حوالين المكان. ممكن نعمل خيار تاني، نعمل edit fill ونشغل السكريبت ونسميه random fill، نشوف شو بيصير. اول شي خلينا نجرب البريك فيل،
راح يعطينا الشكل هذا، ونجرب نضغط اوكي، بعبي لنا هذا الشكل. طيب اذا عملنا edit fill pattern، شغلنا سكريبت ل cross waves، راح يعطينا مثل كأنه فراشات متقابلة. نضغط اوكي، كمان شكل حلو. ممكن خيار تاني، بدل نعمل place along path، هذا راح نشوفه random fill يعني بيعبي لنا المكان بالفراش بالشكل الآتي، بشكل شايفينه بشكل عشوائي يعني. نضغط اوكي، حاطين بهذا الشكل. وممكن نعمل edit fill ونشوف، بدل نعمله سبيرال راح يعمله مثل شكل حلزوني، يعني بهذا الشكل، بشكل انه يطلع مثل كأنه حلزوني، مثل كأنه جاي ورا بعض. نعمل edit fill، نشوف الخيار الأخير اللي هو cemetery fill كمان بيعطي شكل جميل، كأنه عاملين مجموعات، كل مجموعة مستديرة. ممكن يعطينا خيارات مثل ما شايفين هون. ممكن يعمل هذا الشكل، ممكن يعمل هذا الشكل، ممكن يعمل هذا الشكل، مجموعات كل مجموعة بشكل معين. طبعا pattern scale، الحجم تبع الباترن، ممكن نغير الزاوية تبعه ناقص 10%، ممكن نقربهم على بعض أو نبعدهم عن بعض. هون ممكن نبعد المسافة بشكل عمودي. ونشوف هلا، نضغط اوكي، راح يعطينا الشكل هذا. راح نرسم باث، وراح نخلي الفراشة تمشي حول الباث. راح نرسم الباث، راح نستخدم أداة البين تول اللي هي اختصارها P. وراح نكبر شوي، حتى نكبر نضغط كنترول زائد سبيس، نفعل الزوم بالشكل اللي شايفينه، كنترول زائد سبيس نضغط نفعل الزوم، ونكبر حتى نوصل لهذا الشكل. حتى نرفع الصورة إلى الأمام إلى الأعلى، نضغط سبيس، نشغل الهاند تول اللي شايفينها الشكل، شايفين هتحرك بالملف مثل ما شايفين أمامكم. طيب راح نبدأ بالرسم. ابتداء من هاي النقطة، راح ننتقل شوي. البداية كانت هنا، راح ننتقل إلى هنا، ونترك الفارق شوي، ونروح باتجاه اليمين حتى نعمل شكل منحني. نضغط هون ونسحب إلى الأعلى بالشكل هذا، وننتقل إلى الخطوة الثانية، كمان نضغط ونسحب إلى الأعلى، ونضغط ونسحب إلى الأعلى، ونضغط ونسحب إلى الأعلى. طبعا كل ما سحبنا بيظهر عنا مقبضين، ونضغط هيك حتى نوصل إلى أعلى الورقة. الآن حتى نرجع إلى الأسفل، يكفي إنه نسحب كما ترون بنفس الطريقة. نضغط ونسحب إلى الأسفل، نضغط ونسحب إلى الأسفل، نضغط ونسحب إلى الأسفل، وهكذا حتى نوصل إلى هنا. راح نضغط بالنتيجة بالأخير إلى هون، ونسكر الباث بالضغط على بداية الرسمة. هيك بكون رسمنا الباث اللي راح نعمل باترن حواليه. طيب راح نضغط كنترول ناقص حتى نفعل الزوم. ممكن نصغر الزوم كمان بعد ما نضغط على أداة الزوم، بيطلع معنا هاي الزوم اوت. نضغط هيك بتصغر كما ترون. الآن راح نكبر الحجم بحيث انه يملأ الشاشة. نضغط كنترول زائد 0 بالكيبورد. راح نروح على edit fill ونجرب الفيل تبع الباث. راح نختار الباترن، وراح نختار place along path. لازم نفعل خيار سكريبت، راح نضغط اوكي. طبعا راح نختار الفراشة مثل ما اسلفنا، ونضغط اوكي. نشوف شو بصير. يطلع معنا هذا الخيار. طبعا هون راح نشرح شوي. هون حجم الفراشة راح يكون كل ما طلعنا للأعلى كل ما كبر حجم الفراشة. هون spacing اللي هي المسافة بين كل فراشة وفراشة. هون adjust spacing to fit يعني إذا قلنا زاوية الدوران للفراشة مثل ما شايفين. بعدين هون distance from path يعني هي البعد الفراشة عن المسار. شايفين المسافة اللي بتبعد يعني بعد الفراشة عن الباث. هون بعدين scale progression يعني الحجم تبع الفراشة راح يبدأ من الصفر هون بهالطريقة هيك ليوصل لل95%. 100 معناته انه الحجم تبع الفراشة راح يكون متساوي. إذا ساويناه 200 110. طيب راح نختار نحن الآن الخيار هذا. طبعا هذا هو خيار اللي بيتيح انه الواحد يكون عنده تنوع بالألوان. إذا كان صفر بصير نفس اللون. راح نعمل شوية تنويع
all brightness يعني الإضاءة تبع الزهرة. هنضغط اوكي ونشوف النتيجة. هيك بنكون وصلنا على 3 فراشات، بس مو كتير واضح الموضوع. رح نحاول نصغر شوي الباترن. edit fill. اوكي اوكي، وراح نصغر الحجم. اعتقد انه اذا اخترنا الخيار هذا بيكون مناسب. نضغط اوكي ونشوف يطلع معنا هذا الشكل. هو خيار جميل. هاي مجموعة الفراشات، راح نكبرها شوي. راح نرفع الزهرة الى الاعلى، خليها اسفل هيك. نجيب هاي الفراشة الكبيرة نحطها في اعلى المكان. وهكذا بنكون انهينا توتوريال اليوم. شكرا لكم لطيب المتابعة. الى اللقاء في رعاية الله.